صباح النور. اليوم عندي عراضه، وكيف العادة هويت داري، صوبت le lit ديالي، شربت القهيوه وقديت مزيان المزاج، لبست الكندورة ديالي ودرت زيف حياتي اللي ما كيخطى حتى شي مرة مغربية حادقه. هنا بالنسبة للبسطيله غادي نحط لكم الفيديو ان شاء الله ملي نقاد ليه المونتاج بجميع التفاصيل. انا عندي la salade ديال الكينوا اللي زينتها والشكل ديالها هو هذا. ما حطيتش التفاصيل ديال la salade حيت عرفت الفيديو ما غاديش يكفاني. بالنسبة للكينوا خلطتها مع ال mango، الاناناس وال maïs، وهنا كيف ما كتشوفوا غلفتها بال saumon fumé وزينتها ب les tomates cerises من الفوق، ودرت الخضرة على حساب داك الخضرة اللي كتعجبكم واللي متوفرة عندكم الدار، يعني سوتات الخضرة كامله. زدت عليها les crevettes كيف ما كتشوفوا من الفوق وشوية ديال ال fromage camembert. رافقت la salade ب les brochettes ديال la dinde، هادو صورتهم من بعد. وبالنسبة للموخيتو وجدت جوج، الحامض والنعناع، والاخر اللي فيه ال fraise والنعناع. بالنسبة للبسطيله الشكل ديالها هو هذا، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. زدت عليها les amandes effilées من الجناب، وهاد الورقة ديال الروز اللي صوبتها بيديا ودرت الشكل ديال الوريده وزينتها بداك اللون الذهبي الخاص بالحلويات. بالنسبة les fruits هما هادو، و les fraises درتهم في كويغطات وزدت عليهم الورق الذهبي من الفوق. وما ننساش هاد les lingettes اللي كينفعوني ديما مع الضياف، كنخلط الماء مع شوية ديال الماء زهر او ما ورد. كيف ما كتشوفوا الشكل ديالهم هو هذا.